احسن بلاد، بلاد ناعس. يا قرطاس، يا قرطاس، هو ملكنا راه مقاتل عليك. راه العسكر بيت في الصحراء على ود وحدين اخرين. انت ما عطيت الامارات. حسامي النواد. الميكرو والميكرو والميكرو، واختي، اختي، واختي، اختي، هذا كما كاري، ما مجوج، ما عنده ولاد، ما عنده بنات، ما عز، وراه هو شاب. الشباب اللي خاص الشباب يدافعوا السيبيات وتكونوا تنعيطوا ليكم وموتوا. اجي اجي حدايا هنايا وهضر. اختي، حدايا وهضري، اجي. وحنا حياتنا مشات. انا بحال هادو اللي كيهضروا. لا، راه الشباب اللي خاص. ودريك 4000 دريك الزرقاء، هما اللي طيحتوا علينا. ولا الراجل كيلبس السروال انا والطويل. على ملي ولا الراجل كيخرج مرتو، وكيخرج مرتو تجيب ليه نسبة ديال المشاهدة. سيروا داك اللي كيخرج راجل، تجي بحال هذاك الفصيلة اللي كيخرج مرتو تصور في فيسبوك. عندي انا اللي كنشوف فيا، عندي باش ندير انا الفيسبوك وندير قناة وندير واحد الوحدة، لا حول ولا قوة، ندير قناة واعرة، وعندي انا باش ندير قناة واعرة. علاش جيتي لهم؟ علاش جيتي لهم؟ وجيت اخويا بغيت نقول هذاك اش كيقولوا لي سميتو، وسمحوا لي راه كنقولها، الخرا. كنقول ليه سير الله يسهل عليك. الدراري الصغار كيقولوا لك حنا، انا عندي 42 عام، نقول لك انت اللي غتحرق، انت اللي غتحرق. قلتي لي لا غنربيكم، تعال انا نربيك. اجي طلع معايا للجبل، نضربو صدامة الميكا ونضربو سليب سميطات هذا، ونطلعوا نصيدوا الحجل في الشلوح عندكم ليها. شنو الرسالة اللي باغا توصلي اليوم؟ شنو باغا رسالة توصل ليه. خصك تهضر. واتقى الله. هاد الكلمة غنقولها لك ديال بصح، انا ما كنخسرش الهضره. انا كلمة واحدة اللي ما كتخرجش ليا من فمي هي سميت هذاك المخلوق. فهمتيني؟ لا، ما دخلش هكا هادشي. نقولها هكا، هذاك عشان هذاك راني كلي كنترعب. لا، شاد، تكلم، انا كنعرف، يعني شي لا كنعرفو اليوم. خويا يعني تقهرنا هذا اللحم. بالنسبة لي انا، واش انا غادا نقول لك، واش انا غادا نقول لك حل لي الحدود وخليني نحرق؟ ها واش انا دري صغير؟ الله يرضي عليك يا ولدي، واش انا دري صغير غادا نقول لك حل لي الحدود وخليني نمشي نبني مستقبلي في اوروبا؟ انا راه شارفه، انا راه كبيره. انا راه غنقول لك انت اللي غتهز قلعك من المغرب وغتمشي بحالك. هذاك سميتك طيط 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 هذاك. لا اله الا الله، لا اله الا الله. انا اللي وليت كنشوف هي انها الدولة ديالنا باغا الفساد. هذيك اللي كانت مشات للحبس، والاخرى اللي مشات للحبس، والاخرى اللي مشات للحبس، نتوما اللي درتوه. انا كون كان عندي حيد، راك دري صغير، حيد. انا كون كانت عندي النفس ديالي طماعه، كون كانت عندي ديك النفس اللي كتبغي الفلوس، كنت انا غنتعرى وغندير بحال هذيك اللي كانت كتخرج بنتها قالت لك الفقر، وغندير بحال الاخرى حتى هي اللي باعت بنتها وكتقول لك الفقر، وغندير بحال وحدين العيالات اللي وليت كنشوفهم انا. شنو اللي خلاك اليوم يعني تخرجي بهذا الغوت هذا؟ الغلا، الغلا، الغلا. ما عندي لا دغيز، لا زيت، لا سكر، لا اتاي، لا لا. يعني احنا عايشين بفضل من الله. دابا انا اللي قلت قبيله، دابا بنادم الا مرض، انا كنت كنقول غنتسنى تا نكبر شويه، ولا الا مرات ولا شي حاجة عاد نعيط على المحسنين، نقول لهم المحسنين اجيو عاونوني. والمحسنين غيعاونوا المغرب كامل؟ اخنوش واخنوش، واش المحسنين غيعاونوا العالم كامل؟ راه المغرب كامل تقهر. راه المراة قبيلة لقيتها كتبكي، راه كلشي كيبكي. واش اخا هذاك، واش ما خفتيش من الله؟ انا ما عرفتش. انا يمكن غنقول لكم شي مرة ولا جوج مرات كنت خوت شي حاجة لشي وحدين، ملي وصلت لواحد السن وليت كنقول يا ربي تغفر ليا، ورديت لهم داك الشيء ديالهم. وخفت وكنخاف. نتوما ما كتخافوش، نتوما كتقولوا ما غتموتوش. انا هادشي اللي بغيت نفهم. كتقولوا ما غنموتوش، كتقولوا ما غنتحاسبوش، كتقولوا ما غادي نطلع لينا حتى شي حاجة. مسخط الوالدين، راه العلامة بعدا العلامات ديال القيامة راها وصلات. احنا كنشوفوا الحمد لله بان الموت راه ما كايناش غير علينا احنا الفقراء، راه كاينه عليكم حتى نتومايا. راه حتى نتوما غادي يجيكم واحد النهار وغنتحاسبوا وغنتعاقبوا كاملين، وكل واحد اللي خدا شي واحد حقه غادي يردوا ليه بالهلي يطريه ليه، بالهلي يطريه ليه. انا اللي بغيت نوصل لكم، انا قبيلة كنت كنهضر بالجد، دابا غنهضر معكم شوية وغادي نقول لكم اللي كاين. نتوما باغينا نتفرقعوا، نتوما باغينا نديروا شي حوايج اللي ماهوشي هما هادو. نتوما باغيين الشعب يبدا ياكل في بعضياته، حنا ما غادي نديروا والو في بعضياتنا. حنا بقدره الله السميع العليم غنديروا فيكم. انا قلتها لكم من عند الله، هاد الايامات هانا وهانتوما الوزارة، وزارة كاملين الله غيتخلص فيكم، الله غيعطيكم اشد عذاب، اشد عذاب. لحقيتاش عذبتونا، محنتونا، الرباح بزاف. اخنوش انت صيفط مطيشه لهادوك بحال المخطط شنو سميتو؟ مخطط شنو سميتو؟ الاخضر. لا ما سميتوش الاخضر، وسميتو المخطط الاسود. واش المغرب دايرة فيه الدلاع وداير لينا فيه l'avocat وداير لينا احنا خويا ما كناكلوش l'avocat، حنا ما كناكلوش هذاك الشيء اللي كيستغل الماء. انت كدية وديرو تصيطو تبرع مع راسك تخبيه في جيبك. وبقر علال، انا اغلبية في العرب وسمحوا لي، انا المغاربة فيهم خوتي، فيهم خواتاتي، فيهم عائلتي، فيهم، ولكن بالنسبة لي انا كنشوف بان الشعب لا شيء. الشعب نهار الكره كلشي خارج كيغوت، كلشي كيقول تا انا خرجت معاكم، تا انا خرجت، تا انا خرجت، حقيت انا مغربية. اجينا اختي شوية. انا من الجيل الاول، انا من جيل الثمانينات، والجيل ديال الثمانينات راهم عارفينه. راه حنا دوزنا كاع المراحل ودوزنا كاع كلشي ودوزنا اي حاجة دوزنا منها حقنا. شنو كتجي في الاشهار صافي، ما خلاش، ما خلي حدا في الاشهار. شربي وحطي. دوزنا كلشي بحقنا. دابا كتسناونا نديرو شي حاجة خايبة، دابا كتسناونا باغينا نوضو نهرسو نفرتخو نريبو باش تقولوا راه الشعب ديال المغرب راه امي. حنا ما اميينش، حنا ما قاريينش وما اميينش، حنا واعيين. نتوما اللي ما واعيينش، الحكومة اللي ما واعياش. انا ندخل مع شي واحد في هذوك اللي كاين الحكومة اللي كيبقى يقول لك موطور سكت ليه l'essence، قارية على الرابع، قارية فيها دوره، ونحن نشوف اللغة العربية الفصحى. وخرجوا لينا بوزبال، حيدوا علينا بوزبال، حيدوا علينا الوسخ، حيدوا علينا المكاريب، حيدوا علينا باك صاحبي، حيدوا علينا زرقالاف، وخليونا نعريو على دراعنا. اللي عنده شي حاجة، اللي عنده شي حاجة يبينها. سمعتيني؟ اللي عنده شي حاجة يبينها. قلت لكم انا كنقولها وكنعاود، عمري 42 عام، ما خليت شي شركة ما خدمت فيها، ما خليت شي حرفه ما درتهاش، ما خليت. اخر ما تم تهرست، درت كسيده، عرفت كل حاجة اش كتسوى. لوح الزبالة كتمرض، تلاح الزبالة كتمرض. شكون اللي كيعقل عليك؟ كيعقل عليك غير خوك المسلم هو اللي كيعقل عليك. هادشي اللي كاين. انت كمواطن كنتي السوق دابا كتصدمي بالاشمله ديال ما بقيتش كنمشي اخويا للسوق، وعيني على نمشي للسوق. نكذب عليك والله ما كرهت نمشي نبقى ندوز من حدا الخضار، عنشم ناخذ فليفله ودنيجيله وميطيشه نقول لها انت الشبعه غير بنيوفي وهكا ردهم عندك. صافي غنولي ندوز من حدا الخضار، وماشي غندوز، ماشي غنولي، وراني وليت. واش عقلتوا على السيد اللي قال لكم كنغمس دانون في الخبز؟ والخرا والبر وهداك وطيط طيط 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 طيط. راه قهرتينا، راه قهرتينا، قهرتينا وحق الله تا قهرتينا. ما عرفتش، ما عرفتش. الوجبات دابا اللي كتناولي في اليوم انت في ظل هذه الازمة؟ كتفطري وتغدي وتعشاي. كنتسنى حتى العشاء. وجبة واحدة ولات في النار. لا ماشي باش نطير، باش نعس. لقيتي الا كليت غنعس. ماكله وحده في النار. مسؤولية عند الوليدات. وحق لا اله الا الله، والله شاهد عليا. والله العظيم شي وجبة. ودابا المشكلة وتا ديك البقية تاتاي. حتى داك البراد ديال اتاي تا هو راه حرمتو علينا. وهذاك انا غنقول لك على كلمة وحده، هذاك انا اليوم خارجه وبغيتو تديوني العكاشه ديوني، بغيتو ديروا فيا اللي بغيتو ديروا، خرجوا لي داك اخنوش الراس في الراس، قولوا لي يلا معايا للجبل ونضربوا الباطل. لا انا كنقولها من هذا المنبر، اسي اخنوش انا غنعطيك 100 درهم في النهار، دير لي كاميله. انا ندور بصاكي ندبر على 100 درهم ونجيبها لك، نقول لك انت خرج هذاك خرج تقدى لينا قويميله اللحم باللحم. ما قطع كان اللحم من عندهم، من عند اخ شي فخاض ولا غيقطع ليا شي كرعين ولا غيقطع كرعين وخانزين، ويا ربي سمع فيا. بركة والله وحق الله والله الناس يقولوا شر البلية ما يضحك. ماشي شر البلية ما يضحكوا. دابا بنادم ملي كيحس براسو غيتفرقع كيقلبها ضحك. لحقيتي الا ما ضحكتيش غدير شي حاجة. صوتي عليه. انا ما كنص عرفتي، انا غنقول لك حياتي كاملة ما عمرني صوت. انا من الاول كنقول لهم شفاره. مسؤولية. ما كنتحملش جوج من المسؤولية. اللي كيتحمل المسؤولية هو اللي ديك اللي كيجي كياخذ 4000 ريال وكيجي كيدور علينا وكيقول لنا هاكو صوتوا على حماد، هاكو صوتوا على محمد. شي برنامج ديال شي حب سياسي ديال شي حزب. يمكن ديال هذاك هذا الراميد، يمكن راه قلتها قبيلة وعاود نعاود عاوتاني قلت لكم بان هذاك اللي كيقولوا ليه الراميد يمكن هذاك غيرحمه الله، ماشي يمكن غيرحمه الله، الله احنا الرحمة باذن الله كاملين. لا، ماشي ديال شي واحد. المهم داروا صاحب الجلاله، الحمد لله ملي كاين صاحب الجلاله، وغادي نعاود ندور عاوتاني لصاحب الجلاله. صاحب الجلاله راه الناس راه كيناديوك بزاف، راه كاع الناس كيهضروا معاك صاحب الجلاله. انا تا انا غنقولها لك اليوم، غنقولها لك، بغاو يجيو عندي يجيو عندي. وصاحب الجلاله خرجتي للكرة، اخرج عندنا من الاخر.